منها l'auto ما تلقاش فيها peinture، يقول لك فيها raccord. انا دراهمي كيما قال لك، انا كاع بغيت نشري ما طاقش نشري دروك، قعدت غير ندور من سوق لسوق، كليتهم غير سفنجولاتي. ها نقول لك من الاخر، ها والله بزاف، والله لا بزاف. ما كانش، ما طيقش تشري دروك، والله ما طيق تشري كاع. الواطه ما همش الواطه، ما مو حاضر وكرا كل واحد كيما يقول لك malgré هضروا على الشيري هذه، بصح ما بان والو. ها ماذا بينا يدخل، ماذا بينا، والله غير ماذا بينا بزاف. تشري l'auto جديدة وما تشري دروك انت يا l'auto من سيزلفيرها قاعدة انت تدور دروك. ايش بزاف بزاف، والله لا بزاف. حنا العقلية تبدل، اللي نبدلوا العقلية هذه، حنا ثاني كنساوموا في المعقول. دروك انت اكسن ماشية 5000 4000 عطيناه 260 ومشي باغي يبيع وشيري دير 200 مليون و design تالي. حنا ثاني اللي كنبدلوا العقلية، ما نقعدوش نتبعوا غير في القديم. حنا اللي غلينا السوق. l'auto دي 30 مليون تعطيه 70 مليون، وتاع 70 تعطيه 100. كي بغيت ما يطمعش، يطمع وما يبيعلكش ويقول لك مازال. كيما رانا نشوفوا غير في رايه. اروح نقول لك اروح l'année 2000 2005 2008 قال لك 170 ومازال البيع، 170 مازال البيع. انت وراك طامع، وراك باغي توصل؟ ها هادروك انا الا كانت تبيع لي فوق ال 200 نروح نجيب شيري design تاعي coupe شابه و garantie 7 سنين، ما نخربش ما نطلعش ال capot. احنا اللي كنبدلوا العقلية، احنا اللي رانا مغليين السوق، احنا اللي رانا مغليين السوق. دروك R11 l'année 88 عاطينا 50، شكون عطاها لها 50 وقال لك مازال البيع؟ احنا اللي كنبدلوا، احنا نبدلوا العقلية. لا مازال، احنا ماذا بينا الدولة تزيد تدخل، الدولة مادام الدولة تدخل، مادام هذا ال ferraille يهود بالسيف عليه، الدولة تحتم عليه باش يهود. بصح حنا الا قعدنا نتمشوا بهذه العقلية غادي الحديد يقعد هو هو، تدخل شيري ولا جيلي ولا تقعد العقل même عقلية. ليق حنا الشعب حنا نصوفوا رواحنا، ما نقارعوش اللي يبيع l'auto يصوفينا. خاطر حنا ليق حنا نبدلوا العقلية. كي تجي تساوم تدخل للسوق ساوم في المعقول. l'auto تاع 70 70، ماشي انا نعطيه 70 انت تجي مورايا تعطيه 100. هذا ما يبيعش يطمع، انت عطيته 100 غادي يبيع لي انا مول 70.